ابو علاء الحداد، قمت بتصنيع هذه السيارة بامكانياتي الذاتية من محلي هذا البسيط، اشتغل واذب عليها، واني واولادي ساعدوني بها طبعا. وبيتي اجار والمحل اجار، ويجيني شغل مال العالم لازم اشتغل، هم يراد لي وقت. فطولت عندها السيارة 8 اشهر تقريبا، وكلفت بحدود 60 ورقة، يعني شراء المواد الحديد بالنسبة للحديد الصناعي مالها من الاسواق، اشتريت لها محرك، اطارات، وكملت بهاي الصورة اللي تشوفوها. هم اكو كان تشجيع لك من ناحية زملائك، اقاربك، جيرانك، من ناحية العمل مالتها، لو ايش قالوا لك لما كنت تصنع السيارة انت؟ والله يعني يقول قسم يشجعوني وقسم لا ما يشجعوني، يقول انت بطران. ايش سويت؟ قلت لهم انا بدماغي فد شيء اريد اسويه، لازم اسوي سيارة. طبعا أنا بالحقيقة صديق علاء، وشاركناهم بأفكارنا البسيطة بتصنيع هذه السيارة طبعا، وشاركناهم عمل بسيط. احنا يعني كم من ضمن مهنتنا الصدر، يعني كملنا لهم شغلات العجلات مالتها والصدر، اللويات والستيرن والاستدارات هالسوالف، فمن ضمن مهنتنا يعني. والبقية الأخ أبو علاء طبعا هو بخبرته الواسعة. يعني أنت اعطيت توجيهاتك حداد بالنسبة للسيارة، شفت بالبداية من ضمن مهنتي بس، يعني ما دخلت بعمله هو الخاص بالهيكل الخارجي مثلا، design مالتها وهذه التصميمات. انا يعني دخلت من ضمن مهنتي بس الخاصة اللي بالصدر تتعلق. طيب انت شفت يعني بس بالبداية ايش قلت يعني عليهم؟ طبعا هو عمل مبدع جدا. اول ما شفناها احنا استغربنا، قلنا هاي شنو هاي السيارة؟ اي بعدين من باعنا عليها وجاب لنا الصديق ابو علاء انه فباعنا عليها، فقلنا له احنا لازم نشارك بهذه السيارة ونكمل كهربائياتها، وشجعناه عليها وسوينا لها فد تصاميم اخرى احنا وياه، ساعدناه بهذا الشيء. كما تلاحظ عندنا سيارة الهمر تصنيع عمل يدوي، وهاي ان شاء الله مباشرين بهاي الثانية صغيرونه. هاي تفكيرنا احنا الولد ثلاثة، انا عندي اخوان اثنين، هو هاني اللي اصغر من عندي ومحمد. اخترعنا هي سيارة صغيرة تكون تايراتها دراجة نارية، هاي الاوتوماتيك اللي هي ماشية سرعتها 60، تكون العجلات مالتها رامعه على السيارة، وماكينه موتور، ماكينة مال موتور صيني، بس هي سيارة تتكون من نوع حمر يعني، بس كله عمل بدينا يعني ماكو اي بالضبط. طيب هسه احنا نشوف هاي التصنيع مالتكم، هذا الشاصي انتم مسويه، ما اعرف يعني لاحمين وشغلات، والماطور انتم جايبين، يعني هاي شنو انتم كلها انتم ترتبوها؟ اي هذا الشاصي بوري ماشي يعني بالعامه عليه بوري شخاطه صحوله، عندنا المصالح حدادين بوري شخاطه مال ابواب وشباب، يعني حتى سيارة الجيب الهمر اللي سميناها احنا عمل كلها بليت ملم بوري شخاطه، وحتى المعواجه اللي عوجنا بها البليت عمل عراقي، يعني كله عمل يدوي، ماكو فد آلة او press كهربائي مثل ما يقول، يعني عند شركات العالم اللي كلها تصنيع عالمي، احنا ما عندنا تقنية مثلهم. طيب تكاليفه على شلون؟ والله تكاليف انا حسب ما سمعت بالوالد، يعني احيانا احنا ما متشيكين، بس حسب ما ذاك يوم يسولف الوالد قال لحد الان كلفتنا 60 ورقة ذيك السيارة، وهذا الصغير لحد الان يعني 6 اوراق كلفت على الحطه. 6 اوراق كلفت على الحطه لحد الان. تسوقون كله من المكان، يعني نفس الشهربان، عندكم اسواق من غير مكان؟ بالضبط، عندنا جماعتنا وكلاء مثل يعني ابو الحديد، واحنا الحمد لله ما نحتاج بس حديد وبليت، والباقي كله احنا نكمله، حتى دشبول داخلها ما اعرف ايش، كله انا عمل بليت تسوي. بالضبط. طيب السير ما سير. طيب انتم كلكم بس الاخوة يشتغلون، يعني ما عندكم احد وياكم يشتغل؟ لا بس السيد الوالد واحنا ثلاثتنا ولده يعني نشتغل.